صباح الخير المتبعين والمتبعات ديالي الزوينين، كي داير؟ ما ديوش عليا الصراحه. اليوم غادي نزورو 3 ايام ديال صاحبتنا وجارتنا، كانت ساكنة معنا وتوفى لها الاب ديالها الله يرحمه ويكم كلكم ترحموا عليه. واليوم غادي نزورو 3 ايام. انا راه لبست حوايجي وجالسه كنتسنى جاراتي يهبطوا باش غادي نمشيو. واول حاجة البنات ضروري ندير l'écran، هاد كالين واعرة، شريوها وسكرينيوها راه زوينة واعرة والله العظيم لا واعرة فنه، في جميع les paras غادي تلقاوها. هذا ديروه بالليل، ضروري تغسلوا وجهكم بال gel nettoyant، ما تغسلوش بالصابون البنات راه كينشف البشرة. وهذه écran واعرة فنه، ضروري ديروا شي crème hydratant البشرة ديالكم، اي écran عندكم visible دهنوا بها، دهنوها البشرة ديالكم وعاد ديروا هاد la crème. هذه راها كريم، هذه راه ماشي visible، هذه teintée البنات باش كتغطي لكم هذاك les taches، واعرة في نفس الوقت فيها الحماية، فيها راه فيها 50%، واعرة زوينة وشريوها وما غاديش تندموا عليها، اقسم بالله ما تندموا عليها، غير شريوها وراه تلقاوها في جميع les parapharmacies. هاد كالين واعرة فنه، كالين فنه زوينة، وانتم عارفين الكالين الجودة ديالها راه زوينة والحماية ديالها كتكون طالعه شوية. المهم فيما كنبغي نمشي للمقبره كنبقى نبكي ما عرفتش علاش. وغادي نترحم على واحد خالي اللي مسكين، توفى وما عندوش وليداتو وما كيولدش، وغادي نمشي وغنسول على القبر ديالو وغادي نترحم عليه. وراه انسان فاش كتمشي كترحم عليه راه كدي واحد الاجر كبير بزاف. وحتى هنا وغادي ننتهي الفيديو ديالي، غادي نقول لكم تهلاو في راسكم احبابي، والله يرحم جميع الاموات المسلمين والمسلمات يا ربي. وهم لاحقوا، هم السابقون ونحن اللاحقون، وهذه هي الدنيا، راه ضروري هذيك البلاصة الدايمه اللي غنمشيو لها كاملين. سعدات ليها فاعل الخير وسعدات اللي دار شي حاجة زوينة، ونبغيكم كلكم ترحموا عليه. وغادي ندير لكم فيديو ان شاء الله في المقبرة، غادي نترحم على جميع الاموات المسلمين والمسلمات. وغادي نقول لكم السلام عليكم، وختامنا هو ما تنساوش ديروا هاد l'écran واعرة فنه وراه فيها الحماية للبشره ديالنا. وغادي نقول لكم مع السلامة وصباحكم مبروك، والى فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم الغزالات، كما كتشوفوا قهوتي بدون سكر اللي طيبته دابا بالزعتر، يا سلام. هنا غنوجد واحد الغدا، درت شوية la dinde كما تشوفوا، درتو هنايا كيتشحر مع شوية زويته ومليحه البزار، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال سكينجبير وصافي. ودابا صافي راه تشحر مزيان، غندوز نشرب قهيوتي وغادي ندوز دابا ندير معكم الخضيره اللي غنرافق معاه. هو هاد كما كتشوفوا هنايا غادي ندير البطاطا، صافي غادي ندير داكشي خفيف ظريف، ما غاديش نكثر الخضر بزاف حيت كاينه غير انا مول الدار ودايدو، هادشي اللي كاين. المهم غنحاول انني ما نكثرش الخضرة بزاف، فهمتوا حبابي؟ كيجي هكا زوين، كيجي طويجين، كيجي رائع وكيجي لذيذ. غندير الفلافل صافي، وقتنا سيدنا موسى ضروري حتى هي غادي نديرها صافي هكا كما شفتيو صافي. دابا غادي ندير هذيك الوريقتنا سيدنا موسى هكا باش تلقى ديك البنينه ديالها. غادي نزيد طماطيش، شفتيو، نزيد مطيشه، كيجي طواجن هكا زوين، كيجي خفيف ظريف وكتاكلو ونتايا يعني ما دابا الصهد، فهمتي؟ الانسان ما يكثرش من الخضر بزاف، دير شي حاجة مزيانه هكا كما كتشوفوا طويجيني. ايوا دابا غادي ندير شوية د الربيع هكايا، شفتيو صافي. غادي ندير هاد الفليفله هكا صافي، غادي نسد عليه. ودابا غادي ندوز نسد عليه وغادي ندوز نشرب قهوتي، وغادي نخليكم حتى نتلاقاو في الشكل النهائي. وغادي نقول لكم شكرا لكم حبابي وصافي. وهذا ما كان هذا هو la vidéo ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم حبابي. ايوا صافي. جا رائع، جا زوين.